الممثلة التي طلبت من الجمهور أن يفعلوا بها ما يشاءون ويشتهون، مارينا إبراموفيتش، فنانة صربية شهيرة ومثيرة للجدل، جذبت الاهتمام بسبب تجربتها الأشهر والأغرب على الإطلاق في عالم الفن، وهي عرض مسرحي تجريبي باسم الأيقاع صفر نفذتها عام 1974. خلال هذا الأداء التجريبي أمام جمهور حي، جلست أبراموفيتش في هدوء وثبات خلف منضدة لمدة 6 ساعات، من الساعة 8 مساء حتى 2 صباحا، وكان قد طلبت بل أصرت ألا تتم مقاطعة العرض أو إيقافه بأي شكل من الأشكال ومهما حدث على المسرح. على المنضدة بجوارها كان هناك 72 غرضا في المجموع، أشياء متنوعة بعضها لطيف مثل وردة، صابونة، ريشة، مشط ومنديل وغيرها. وكانت هناك أيضا أشياء جارحة ومخيفة مثل مقص، سكين وبندقية، سلاسل حديدية وسكاكين ومقص وعدة أدوات أخرى. غرابة العرض كانت تكمن في أن للمتفرجين المندهشين الحق بالتصرف مع الممثلة الجالسة أمامهم وفق ما يرونه مناسباً، بمعنى أنهم يستطيعون لمسها وفعل أي شيء بها من دون أن تحرك هي ساكناً. كان الغرض الرئيسي الذي أرادت إبراموفيتش تحقيقه مع هذا النوع من الأداء التجريبي هو الإجابة على السؤال: ماذا سيفعل الجمهور في موقف يتم فيه منحهم الحرية الكاملة لفعل ما يريدون؟ بدأ العرض، الجمهور ما زال متردداً قبل أن يتجرأ البعض في الحركة. في البداية مضى الأمر بشكل جيد، بعضهم قدم لها وردة أو صافحها فقط أو قبلها على وجنتها. كان السلوك لطيفاً ومؤدباً عموماً خلال الساعتين الأوليتين، ثم بدأ الجنون. قام أحدهم فجأة بصفعها، وهذه الصفعة كانت كأنها الشرارة التي حررت الشر الكامن في نفوس الحضور. فقام شخص آخر وضربها، وآخر بدأ يتلمسها، ثم تحول الأمر إلى تحرش جنسي، ولاحقاً خرج الأمر عن السيطرة إذ حاول أحدهم اغتصابها. وهناك من استعملوا المقص وشفرات الحلاقة لتقطيع كل ثيابها، ثم التقطوا صوراً لها وصقوها على رأسها، ثم بدأت نفس الشفرات الحادة تستكشف وتجرح بشرتها. وقام أحدهم بحز عنقها، وآخرون أحدثوا جروحاً مختلفة على جسدها. رغم كل هذا ظلت إبراموفيتش ملتزمة جداً بعرضها، لدرجة أنها لم تقاوم الاغتصاب أو القتل. وحتى عندما وضع أحدهم مسدساً في يدها وصوبه نحو رقبتها ووضع أصبعها على الزناد، لم تقاوم ولا تحركت من مكانها، لكنها لم تستطع مقاومة دموعها فبكت. طيب، قد تقولون: من الذي منع الجمهور من اغتصابها أو قتلها إذا كانت هي طلبت إلا تتم مقاطعة العرض مهما جرى؟